السلام عليكم. تعالوا، هذا المنزل النبي عليه الصلاة والسلام باعوا له زين، عاش بيه عدة أيام. شوفوه، شوفوا جماله. من اجى النبي محمد عليه الصلاة والسلام من مكة هاجر للمدينة، ما عنده بيت، عاش في بيت كلثوم بن الهدم اللي هو هذا البيت، عاش بيه عدة أيام، ومن ثم بنى مسجد قباء. هذا البيت بيت مبارك. تخيل إنه المصطفى عليه الصلاة والسلام كان يمشي هناك، تعال، كان يعيش في هذا البيت. يا سلام. وفي مرة اكو بير اسمه بير عذق، كان يتوضا النبي ويشرب من هذا البير. تعالوا وياي، تعالوا. هنا كان البير، ولكن البير انهدم، سحبوا مية اللي هو هذا المي. شوف لي هذا المي، هنا النبي كان يتوضا عليه الصلاة والسلام من هذا المي، وكان يشرب من عنده، لأن من اجى من مكة إلى المدينة مهاجر، ما عنده بيد المدينة. اللهم صل على محمد وآل محمد.